واحد من الشباب اخواننا في كليه تجاره انجليزي، وكان واد مبتسم كده وحليوه، وبعد كده فتن مع البنات. يا ابني تعالى اصبر عليا بس انا جاي، اصل انت ما بتعرفش الفتن اللي انت فيها. من اسبوعين ثلاثه كده بيعدي الشارع، هو بيقول لي والله كلام من لسانه، بيقول لي يا عم الشيخ العربيات لعبت بيا كوره، عربيه خبطته جري كده راحت الثانيه شايلاه، جري كده راحت الثالثه رفعته، وقع على الارض العربيه يزعل. رحت ازوره في القصر العيني الجديد، عايز اخدكم معايا نزوره. اول كلمه يقول لي عارف يا عم الشيخ اهم حاجه في الموضوع كسرت مناخيري. مجبسين له مناخير، بس انت فاهم يعني ايه كسر مناخير؟ جاب مناخيره الارض. قلنا لك تعالى بالله ما جبتش، هيجيبك هيكسر لك مناخيرك.